عايز اخد رايكم يا جماعه في موضوع، وبجد يا ريت تردوا عليا في الكومنتات، علشان خاطر امي بتقولي ان انا غلطانه وان انا اتسرعت في الموضوع. قولوا لي انا اتسرعت ولا لا بما يرضي الله. انا دلوقتي متقدم لي عريس جواز صالونات، وهو انسان كويس جدا بكل حاجه ما شاء الله عليه زي الفل يعني. المهم، هو جه قعد معايا مره وبعد كده طلب يشوفني تاني. ففي القعده التانية بيقول لي انتي ما شاء الله عليكي ممتازه وكل حاجه فيكي كويسه، بس انا في حاجه مردداني من الجوازه دي. فانا اتخضيت، قلت لوهله كده قلقت، قلت في ايه يا ترى؟ فمفيش ثواني وقلت له اتفضل. راح قايل لي اصلي انا متضايق عشان بس باباكي صنايعي وانا خايف من الفرق الاجتماعي بينا. قلت له بدون تفكير لقيت نفسي بقف وقلت له شرفت بيت الراجل الصنايعي، ولو سمحت ما تجيش هنا تاني. راح هو قايل لي لا انت فهمتيني غلط، انا بس بفضفض معاكي بصوت عالي. ومن يومها وهو كل شويه يتصل بينا عشان عايز يرجع، وانا صراحه رافضه الموضوع ومتضايقه. قولوا لي بقى انا اللي صح